نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم جبت لكم فيديو جديد، ان شاء الله يا ربي يعجبكم. الفيديو تاع اليوم هما المحاجب. جاو بخاطري المحاجب وقلت علاش لا ما نبارطاجش معكم la recette ساهله يجيو المحاجب بنان. في هاد la recette انا درت هنايا 300 غرام تاع la farine، وهنايا درت 200 غرام نتاع ال semoule. دائما الفرينة تجي كتر من السميد، هنا السميد الرقيق، وهنايا شوية تاع الماء tiède، ماشي حامي حامي، دافي، والملح. بسم الله، نديرو هنايا la farine، نديرو ال semoule تاعنا ونزيدو الملح. بسم الله. انا هنا راني ندلك مليح مليح العجينة تاعي، كما تقدروا تدلكوها في ال pétrin تاعكم، وتذوقوا الملح. انا دقت شوية تاع الملح وزيدوا الماء. انا زدت الماء، الفرينة تاعي تشرب الماء على حساب la farine تاعكم، الا تشرب الماء زيدوا لها، خاص تكون العجينة شوية طرية باش هكا يجي المسمن تاعكم، المحاجب تاعكم يجيو رطبين. وهنا نخليوها تريح ونوليكم كما راكم تشوفوا. هنا انا وليت لهم بعد ما فاتت 20 دقيقة. غادي نديرهم في باسينه كبيرة ولا قصعه ولا je sais pas، voilà. وهنايا غادي نزيدو شوية تاع الماء، شفتوا بدات ترطب العجينة تاعنا. وهنايا دلكو بيديكم. نخليو العجينة تاعنا hop، نعاودو نخدموها مليح. هاكا حنا بكري كنا نتعلمو هاكا. وان شاء الله يا ربي يكون عجبكم الكعك اللي درته المرة اللي فاتت وتكونوا جربتوه. وما تنساوش ديروا لي ال partage، كثروا من ال partage. Voilà، ونشكر اللي التحقوا معنا في القناة وفي ال page حتى هي. شكرا بزاف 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 ليكم. شفتوا كاينه الفرينة اللي تشرب، شحال ما تشربوها الماء العجينة تاعكم تجي رطبه. Voilà، نخليوها ترتاح ونمشيو نفوتو نوجدو la farce تاع المحاجب تاعنا. هنايا نوجدو la sauce تاعنا. كما راكم تشوفوا المحاجب تاعنا راهم يريحوا يرطابوا. هنا نحتاجوا الفلفل، انا درت 3 تاع الفلفلات، ça dépend على حسب الكمية اللي تبغيو. انا درت هنايا بصله كبيرة ونص، كما تقدروا ديروا 2 تاع البصلات، ودرت هنا شوية تاع القزبر، هنايا درت فصوصه تاع الثوم، وهنايا les tomates اللي عندها طوماطيش حب تطحنها، انا عندي هذه déjà واجدة، الملح وشوية تاع الهريسه. انا ما عنديش فلفل حار، اللي بغى حار يشري فلفل حار، وانا غادي ندير غير شوية، غادي نقسم 2 عجينات خاطر بناتي ما ياكلوش الحار. وهنا les épices، نحتاجو فلفل احمر، الحب الكحله، شوية تاع السكينجبير، وهنايا شوية تاع الكركم. غادي نطحن في الطحانه، هنايا غادي نطحن عفوا الحرور، ونطحن البصله مع الثوم ونولي لكم. كما راكم تشوفوا هنايا طحنت البصله ها هي، وطحنت هنايا الحرور مع القزبر، هنا البصله مع الثوم، غادي نديروهم يتقلاو يطيبوا. نديرو الزيت، بسم الله. نديرو الحرور، نزيدو معاه البصله، نزيدو هنا les épices، نديرو شوية تاع الهريسه، انا ما غاديش ندير بزاف غير شوية. وهنايا نزيدو les tomates، يجي تاني بالكفته والفرماج. نخليوهم يطيبوا ونوليكم. انا كيما راكم تشوفوا خليتها طابت مليح مليح، باش جبت بنتي من l'école وجيت هنايا درت شوية تاع الزيت، وهنايا راني les boules على حسب ما تبغيو ديروا les petites boulettes كيما هكا، ولا بغيتو ديرهم moyennes ديروهم، ولا بغيتو كبار ديرهم كبار. Voilà نكمل هادو. و la sauce ها هي تاعي وجدتها، ها هي la sauce حتى بردت تماما، ومن بعد نوريكم الطريقة. قعدوا معايا نكمل هادو نوريكم. البنات كنت حاسباني نصور ساعة كيما قلت لكم، انا قطعت un petit carré هكا تاع le film le papier cuisson، وهنايا حليت كيما هكا. هي la farce تاعنا نحطوها هنا. هاي وحده déjà راها طيب كيما راكم تشوفوا. نديرو هنايا شوية تاع la farce. Voilà وهنايا ساعفوها غير شوية. نحيدو الاخرى. ها هي. نديرو هنا شوية تاع الزيت. Voilà. ونحلوها بيدينا. شحال ما خليتو les boules les boules تاعكم يرطابو. Voilà. ما تخافوش الا خرج شوية، عصروا عليها. نكملوا كيما هكا ونوري. Voilà البنات، هاني كملت المحاجب. ان شاء الله يا ربي يعجبكم. نحل لكم وحده، شوفوا كيفاش جا. انا هذه حمرتها. Voilà. Voilà شوفوا جا farci الداخل. ان شاء الله يا ربي يعجبكم. ما تنساوش ديروا لي abonner، تشتركوا في القناة، وتبارطاجيو. وما عليا غير نقول لكم بالسلامة عليكم والى الفيديو القادم ان شاء الله. بالسلامة.